دونك دابا درنا حسبنا حددنا لا ريزولطونت بور تي ايكالا 0. دابا بقات لنا بور تي ايكالا 2. شنو عندنا بور تي ايكالا 2؟ عندنا le champ des vecteurs في le point P, les composants ديالو x y z شحال كيساوي. دونك دابا فين ما شفنا تي غنعوضوها بجوج، دونك كتبقى لنا واحد 3 إكغيك إكغيك اللي ناقص 3 إكس هنا ناقص جوج زد زائد 4 زد، و زد تبقى لنا ناقص 4 على 3 زائد جوج إكس ناقص 4 إكغيك. فوالا دونك تكون عندو واحد لا ريزولطونت R2، لي كومبوزون ديالها نسميوهم R1 تا هما R2 R3. شي في لاباز I J K. Donc puisque هذا est un champ antisymétrique, puisque V de P est un champ antisymétrique. Qu'est-ce qu'on a العلاقة ديال le champ antisymétrique pour O les coordonnées ديالو 0 0 0 et P coordonnées ديالو x y z. Les points appartiennent à l'espace affine. On a le champ ديال le point O كيساوي le champ في le point P le point O زائد la résultante produit vectoriel résultante de produit vectoriel OP. فوالا هنايا نحاولو نعوضو واحد زائد 3 إكغيك ناقص جوج زد، هنا ناقص 3 إكس زائد 4 زد، هنا ناقص 4 على 3 إك ناقص 4 على 3 ناقص جوج زائد جوج إكس ناقص 4 إكغيك. هنايا تكون عندنا صفر صفر تبقى لنا واحد صفر صفر صفر، وهنا ناقص 4 على 3 زائد هادي عندنا R1. دونك هادي ديجا حسبناها، هاد لو برودوي فيكتوريال ديجا درناه هنايا. دونك لي ميم كوردوني، دونك هي هادي تبقى لنا R2 Z ناقص R3 Y R3 X ناقص R1 Z R1 Y ناقص R2 X. دونك هذا تجي هنا ونختزلو، غتكون هادي موا هادي، هادي موا هادي، وهادي موا هادي. شنو غيبقى لنا؟ بقى هنا 3 إكغيك ناقص جوج زد ناقص 3 إكس زائد 4 زد، و جوج إكس ناقص 4 إكغيك، وهنا تبقى لنا هادي R2 زد ناقص R3 إكغيك R3 إكس ناقص R1 زد R1 إكغيك ناقص R2 إكس. دونك هنا نقدرو نخرجو عاوتاني لي فالور ديال R1 R2 و R3. دونك نديرو هنايا بعدا R1 R2 R3 شحال كيساوي. دونك عندنا هنا R1 مضروبة في زد، عندنا هنا R1 مضروبة 4 مضروبة في زد، عندنا هنا واحد الموا يعني R1 هي ناقص 4 R2 هنا مضروبة في إكس وفيها الموا، وهنا جوج يعني هنا ناقص جوج، R3 هي هادي مضروبة في إكس موا 3 يعني موا 3. دونك هنا تبقى لنا ناقص 4 ناقص جوج ناقص 3 هما لي كوردوني ديال لا ريزولطونت في
جي كا. فوالا. والتالي ديفيرون دو فيكتور نول. اش كتعني؟ دونك لو طورسور n'est pas un couple. وحده حددنا يعني ماشي كوبل. دابا بقاتنا لانفاريونت سكالير نحسبوها نشوفو واش كتساوي صفر ولا لا. دونك ار برودوي سكالير لو شون فيكتور في لو بوين او شحال كتساوي لا ريزولطونت هي ناقص 4 ناقص 2 ناقص 3. برودوي سكالير لو شون ديال او 1 صفر ناقص 4 على 3. دونك كتساوي عندنا ناقص 4 في 1 هي ناقص 4 ناقص 2 صفر صفر. هادي 3 مع 3 تمشي الموا مع الموا تبقى لنا زائد 4 كتساوي صفر. فوالا. دونك لقينا لانفاريونت سكالير كتساوي صفر. شنو نقولوا على لو طورسور؟ دونك لو طورسور اش من طورسور في جوج est un glisseur. فوالا. في تي ايكالا 0 لقيناه ماشي كوبل ماشي غليسور، وفي تي ايكالا 2 لقيناه غليسور يعني ماشي كوبل ولقيناه غليسور. فوالا هادشي اللي كاين في هاد لا كيسيون. ندوزو لا كيسيون 3. كيسيون 3 اش كتقول لنا لا كيسيون 3؟ préciser le torseur taux égale à taux 0 moins taux juge. On notera taux 0 le torseur obtenu pour t égale à 0 et taux juge celui correspondant à la valeur t égale à juge. Donc عطونا قالوا لنا نحددوا واحد لو طورسور طو بحيث كيساوي طو 0 moins طو جوج avec h. طو 0 هو كيساوي في 0 يعني هذاك اللي رمزت لنا في 0 اللي عنده دي كوردوني ديالو اولا لي زيليمون ديالو هما في 0 في لو بوين بي و ار 0. وعندنا عاوتاني طو جوج هو في جوج عنده لو شون 2 في لو بوين بي عنده لا ريزولطونت جوج. فوالا. دونك هاد الطو هذا نعطيه دي زيليمون تا هو د ريدكسيون ديالو كيساوي في لو بوين بي واحد الار افيك بحيث خاصني نحدد هاد لي زيليمون شحال كيساويو. دونك عندي طو كيساوي طو 0 موان طو 2 دونك هاد لو شون غيساوي لو شون 0 موان لو شون تاني في دو بي كتساوي في 0 دو بي موان في جوج دو بي. وكذلك لا ريزولطونت غتساوي لا ريزولطونت 0 موان لا ريزولطونت جوج. شنو عطيني هادشي؟ في ديال بي كتساوي ولا ريزولطونت كتساوي دونك في 0. دونك نديرو كومبوزون بار كومبوزون يعني كل كومبوزون نقص منه لي كومبوزون الاخرين. دونك في 0 عندنا 1 زائد 3 إيكغيك ناقص 1 زائد 3 إيكغيك تبقى لنا 2 زائد. دونك هادشي في لا كومبوزونت الاولى. دونك نخلي هادي حتى الاخر. دونك لا كومبوزون الاولى تعطينا 2 زائد. الاخرى عندنا ناقص 3 اكس غتمشي مع ناقص 3 اكس وتبقى لنا 4 زائد. دونك في الاخرى عندنا ناقص 4 على 3 غتمشي مع ناقص 4 على 3 تبقى لنا ناقص 2 اكس زائد 4 إيكغيك. فوالا. و لا ريزولطونت تكون حتى هي يعني فيكتور تكون ار 0 موان ار 2. شنو لقينا في ار 0؟ ار 0 ار 0
لقينا فيها 0 0 3 دونك 0 0 1 موان 3 وفي ار 2 لقينا فيها موان 4 موان 2 موان 3 دونك كتولي لنا 4 2 وناقص 3 ناقص 3 هي 0. دونك هادو هما لي زيليمون ديال الريدكسيون ديال هاد لو طورسو هذا. دونك قالولنا بريسيزي لو طورسو، دونك خاصنا نحددو لو طورسو واش كوبل ولا غليسور. دونك اول حاجه عندنا هادي نون نول. دونك اول حاجه لو طورسور ني با ان كوبل. ثاني حاجه خصنا نحسبو لانفاريونت سكالير اللي كتساوي لو برودوي سكالير ديال لو شون افيك لا ريزولطونت. دونك كتساوي جوج زد 4 زد ناقص جوج اكس زائد 4 إنكريك. برودوي سكالير 4 جوج 0. دونك هادي دايريكتومون تعطينا 0 جو بونس. هنا جوج دونك هنا خاص تعطينا شي 0. دونك غلطنا في شي إشارة، شي غلط ديال شي إشارة هنايا. عندنا هادي دونك خاص تكون مو هنا ولا هنا. دونك عندنا هادي 0 ناقص جوج يعني تولي زائد. عندنا هنا ناقص 3 إكس ناقص 3 إكس ناقص 4 زد. دونك إشارة كاينة هنا موا 4 زد. دونك كتخرجنا هنا 8 زد ناقص 8 زد كتخرجنا 0. دو لو طورسور هنا طورسور طون est un glisseur. دونك بالنسبة لا كيسيون 4 قالنا déduire que la somme de deux glisseurs n'est pas toujours un glisseur. دونك 4 قلنا ديرو أن لا صوم ديال جوج ديال لي غليسور ماشي ضروري يكون غليسور. شنو عندنا هنايا؟ عندنا طو تساوي طو 0 ناقص طو جوج. شنو لقينا هذا؟ لقيناه غليسور. هذا طو 0 لقيناه ني غليسور ني كوبل، وهذا لقيناه غليسور. دونك قلنا إلا ردينا هاد طو جوج ردينا حدا هاد طو، كون عندنا طو بلس طو 2 إيكالا طو 0. دونك هذا غليسور، هذا تا هو غليسور، هذا ني غليسور ني كوبل. d'où la somme de deux glisseurs n'est pas dans ce cas n'est pas un glisseur. فوالا هادشي اللي كاين في هاد ليكزارسيس هذا. نتمنى يكون كلشي واضح، ونتمنى ما نكون غلطت في حتى شي حاجه وما نكون نسيت والو، ونشوفو في فيديوهات الجايين ان شاء الله.